حلو. عرفت علي؟ كثير تاخذ. Sierra Tango, airborne 34. Whiskey Tango, backtrack 34. هاي الهنجرات تاعون ال مزبوط. تحلية المية. احنا هناك هلا وصلنا. كابتن النادي هناك. هاي الجامع. Romeo Kilo, simulating engine failure, runway 28. هلا نحن تقريبا 1 o'clock النادي كابتن بالنسبة إلي. 1 o'clock ما شفته. Okay. شفته. Swiss visualize on watermark 1000, turning inbound. لحالك كابتن اهو. Whiskey Tango 34, vacate. بس بدنا نشوف هلا. طبعا احنا هون انت عندك هلا it's active. شايف انت ال display تبعك 1448. هذا altitude. Altitude. Okay. Barometric، يعني based على ال pressure sensor اللي تبعه. Ground speed calculated عن طريق GPS 70. احنا فعليا ماشيين 130 knot، بس في هواء بوجهنا. Yes. Sierra Tango, downwind 34. UTC. الحمراء 1000 inbound. الاكسجين بجسمك وال magnetic heading تبعك 023. احنا ال heading تبعنا 013، بس هذا magnetic. Magnetic. هذا ال actual track heading. Okay. هاي النادي صار تحت. انا سالت الشباب، قالوا لي قالوا لي right hand turn to join مثلا 34. كابتن اذا بدك على هو 34 هلا صح؟ من عند Romeo Kilo, airborne, runway 28. العمارة الزرقاء هذه الراك. خلينا نروح شوي شمال ومن وراها شوي شوي بندخل على ال downwind. طيب. العمارة اللي على هي ال roundabout. خلينا نروح عنده. ماشي، بعدين نصير ناخذ Sierra Tango, turn final 34. هلا تقريبا احنا cross wind بالنسبة لهم. هلا اذا اخذنا شوي شمال بعدين ننزل على ال downwind. Okay، انا عيني على دانيا، دانيا عايد الشمال هي. شايفك. 10 o'clock. وفي واحد على ال final. Okay، هي عم تعمل practice على ال engine. Romeo Kilo joining crosswind runway 34. قدامنا هلا هي. هي المفروض هناك. قدامنا. هي هناك 11 o'clock. Juliet Alpha Zulu, Hamra Village 800 will join down number 2 in sequence with Romeo Kilo. ويحيى هناك، وفي واحد على ال final. ايوه، المشكلة رازي بيعمل call كتير early. صحيح. جزيرة traffic, Uniform Alpha Echo 1400 above the airfield. طيارة. Will be joining right downwind for 34. هلا هون autopilot off. بدي اكون انا رقم 3 لانه هي دانيا. دانيا، وفي يحيى الاحمر. بس ورا يحيى يمكن. لا، يحيى هناك. اذا نحن we can join downwind هلا، بس بعدت كثير هي، مش عارف ليش. ايوه، 12 o'clock. 12 o'clock، okay. ايوه، هي هون. Okay، وراها كثير. وراها. قريب منها هو. شايف؟ شفته؟ واضح واضح. Okay، هلا نروح downwind، بس هي رايحة بعيد. Cross wind. هذا cross wind هلا، شوي. جزيرة traffic, Uniform Alpha Echo turning crosswind number 3 for 34. Romeo Kilo turning downwind runway 34. نظرنا حلو. Alpha Zulu turning downwind 34 number 2. We are number 3. احنا number 3 هلا هون. اوف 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 اوف. Tucker Port 1200 turning back inbound in land. جزيرة traffic, Uniform Alpha Echo turning downwind number 3 for 34. Okay، كله محافظ على 800. كابتن نحن هلا على العمارات. البرج الصغير هذاك انا بحاول يكون تقريبا اللي هو اعتقد 160. 160. Yes. Yes، 160. مثلا هي. Romeo Kilo simulating engine failure, runway 34. الله معك يا دانيا. شاطرة. يحيى نزل منيح. يحيى مجرم بالطيران. وسمعت وقع طيارة. والله بس كان مسكرين البنزين على الفيول. وهو ما عمل checklist. ما عمل checklist، لا. عشان هيك كان واحد كويتي مسكر كل شيء بما فيها ال valve. يحيى cut it short نازل فيها. نحن بعد العمارات ننزل هيك. Bravo Zulu turning base 34. Right base يا يحيى. Right base. Jazeera traffic Uniform Alpha turning right base for 34. Number 3. هون المشكلة، الشمس بوجهك، الواحد مش شايف. هو عند البحيرة يا كابتن، على طرف البحيرة. يعني مش الأولانية، الثانية. نحن هذا ال heading تبعنا تقريبا 500، بنمشي فوق over هذا ال street. Bravo Zulu turning final 34, full stop. Full stop، مع السلامة. يلا. 500. كابتن chimney. Chimney. لسه ما وصلنا. بس بدي اياه، بدي اعطيه وقت لانه Okay. اذا كان سريع هاي ال chimney. انا I'm trying to extend، خلي اعطيه فرصة. Okay. لانه لسه دانيا كمان، وين دانيا؟ دانيا طلعت؟ هي باخر المدرج، دانيا مش شايفها. لا ولا انا والله. Jazeera traffic Uniform Alpha Echo turning final number 2. انه هو number 1. Okay. بس نازل كثير له هو يحيى، بس دانيا مش شايفها. هاي ال speed عالي كابتن ولا عادي؟ لا عالي. Sierra Tango Zulu clear fact. لا والله يمكن مش يحيى، يمكن يكون هذا وقاص. لا لا يحيى. يحيى؟ وقاص مع Romeo Kilo crosswind runway 34. صارت فوق المقلوع. Sierra Tango over Hamra village will be joining downwind 34. Jazeera traffic Uniform Alpha Echo turning going around. ما حبيتها. لا. عالي وحتيجي بالنص وهذا. هو لأنها كانت عالي Romeo شوي. Kilo turning downwind. Runway 34. Jazeera traffic Uniform Alpha Echo crosswind 434. معناته إذا right، معناته بدك تقول right، right crosswind برضه. Yes، أنا بقول turning right crosswind عشان تكون واضحة. Whiskey Tango taxiing out runway 34. Jazeera traffic Uniform Alpha Echo turning right downwind for runway 34 number 2. حكيت مع الفجيرة اليوم، حكيت مع هدول الطيارين الأردنيين. حلو. فراح اروح اعمل عندهم ال ELP، بس راح تنصدم شو طلبوا مني. شو خير ان شاء الله؟ PCR. Oh my God, oh my God. هلا بسرعة بتطلع ال PCR. انا مسافر بعد بكره، فما في وقت. ما في وقت، لا. فقلت لهم خلص لما ارجع، قالوا لي طيب. انا خلص يعني بدي اطلع، اصير اطلع cross country. انا هذا الحكي بزهق بالنسبة لي. وانا زيك والله، انا مش مخليني اطلع لسه معي passenger، بعدين cross country قال لازم يطلع معك حدا، بقول لي. اول رحله. اول رحله، صح. اول رحله بيطلع معك واحد، وبعدين ثاني رحله المفروض تعملها سولو. Okay. وثالث رحله بتاخذ فيها passenger. هيك ال system. Caution, terrain. يعني انا بحب عيني دائما على ال traffic قبل. لازم لازم. Jazeera Uniform Alpha Echo turning right base for runway 34, number 2, touch and go. Whiskey Tango holding short, runway 34. Romeo Kilo turning final, runway 34 for touch and go. Flaps 10. 500. هذا في واحد holding short على 34 Whiskey Tango. Brakes Whiskey Tango. نحن بصراحة لما نعمل turn لل right بننزل flaps and trim. انا المفروض هيك اعمل بصراحة. لا مش يعني انا هذا اللي كان بدي، بس انتبهت عليهم كنت انت مركز معهم هناك. انا مركز عليهم شوي. هي holding short. Holding short ما حيوقف، مش راح شو اسمه، مش راح يطلع. راسي؟ مش راح يطلع، شايفنا هو. وين ال chimney؟ لسه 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 هاي ال chimney كابتن. Jazeera traffic, Uniform Alpha Echo turning final for 34, touch and go. هيك عمل فينا هو. بالضبط. هي داني عم تطلع. هلا الهواء من الشمال فحيدزك هيك، فكل ما رحت على الشمال احسن لك. بس انا شايف الهواء شو اسمه، يعني بطلع على ال windsock. Windsock. الهواء دغري. الهواء لهون. علينا، يعني معناته نازلين صح نحن. بس نازلين صح. 3 4 3 4.